الغزل. المهم، وما عرفتش واش هاد الصوت زعما غيتسمع لكم الصوت مزيان ولا لا، ولكن المهم غادي نحاول نصور فيديو على طريقة ديال ASMR. و كيف قلت لكم، الصباح حتى يسكت عاد نهضر. دابا راكم بحال جالسين حدايا، صافي، بحالكم جالسين حدايا وكنهضروا، كنقصبوا ما بيناتنا. ما عرفتش واش غادي تسمع الصداع ديال الترام، حيت كيكون فيه واحد الصداع شي شكل. كنتمنى انه ما يكونش مجهد بزاف. خليكم معايا. 久宝寺です。お出口は左側です。 ايوا. 大阪東線。 اوساكا، يلا فهمت اوساكا. 大阪方面はお乗り換えです。久宝寺を出ますと、次は王子に変わ دابا り حنا ます。 في اوساكا. قلتها لكم في اللايف ديك النهار. Station number 224. Please 224. exit on the left. Transfer here, Osaka Higashi Line to Shintani, Hanatan, and Osaka. المهم صافي، ماشي شوف، ما نزلت الفيديو كيكون فيه صداع، ولكن كنظن بانها تجربه زوينه، كانكم جالسين حدايا. هانتم هذا هو الكرسي، ودايرين اعطي الاولوية للناس اللي مراض. شوفوا خويتهم ديال وشريتو خاتم بحال واحد البلاصة كيبيعو داكشي ديال الدراري الصغار، وخديت من عندهم خاتم ديال الدراري الصغار، cute. عطيو الاولوية للناس اللي عندهم الدراري، الناس اللي حاملين، والعواجز، العواجز اللي مهرس والعواجز، انا ما تيقولوا. استاسف استاسف. هو صافي، وها نتوما جالسين معايا وتتشوفوا الدنيا من هنايا، ياكم كاينه هكذا. دابا تحلت الباب باش غادي يخرجوا. الناس كتخرج وكتدخل. ايوا صافي، عييت معكم. ايوا صافي، زوينة هذيك اللعيبه. شوفوا كيديروا في la bicyclette، كيديروا النظر. عرفتوا واش بان لكم ولا ما بانش لكم؟ المهم عجبتني ديك القضية تكوني غادا في البيسيكليت ويكون المظل، حيت عرفتوا الحرارة عندهم راه لا تحتمل. انا الا شفت غير شوية ديال الشمس، الشقيقة كتولي النهار كامل ما كنقدر ندير حتى شي حاجه. الا جات الشقيقة صافي، ما كنقدر ندير حتى شي حاجه. المهم انا نعطيكم واحد l'astuce زوينة الناس اللي كيضرهم راسهم بالشمس، حيت في الايامات الاولى انا ما قديتش نخرج بالشمس. عندهم الشمس عالي مجهده، كتحسي بلحمك راه كلشي تبرونزات، بلا بحر ولحمك كله مسكين تبرونزا، كتحسي بلحمك كله بحال كيتشوط، اللحم كيتشوط باش بالشمس. وكنت دايرة النظر وكلشي والو. المهم الحاجة اللي استعملت هي هادي. شوفوا هي هادي، استعملت فوطه. فوطه كتفزقيها بالماء، خصك ضروري تفزقيها بالماء، انت راه فاتكه. تتفزقيها وكتعسرها مزيان حتى ما تتولي. ها نتوما دابا واخا هذا ما تيخرجش من الماء ماشي، ولكن راه فازقه وبارده. ايوا يا سيدي سيداتي، من بعد كديري وحيده على الرقابة ديالك، على العنيق، الدورة ديال العنق، كدوري ليه هاد الفوطه. و الا عندك بزاف بزاف زعما الشقيقة كتشدك بحالي، كديري جوج، كديري واحد في العنيق كدوري على عنقك، وواحد كديريه فوق راسك، شي الراس كديري فوق القلقاله، فوق القلقاله كتحليها كاملة، كتولي الفوطه محلولة. راسي. وعاد كندير المظل، ماشي اي مظل، كتشري واحد المظل راه غادي يكون في المغرب كاين واحد المظل ultra UV، كاتبين ultra UV، المظل فيه بحال الحماية من اشعه الشمس تحت البنفسجية ولا ما شنو تيقولوا لها. المهم هذاك المظل هو اللي خصك تشري. كديري داك المظل وكديري الفوطه الفازكه فوق راسك و برا على عاوتاني قلت لك كديري داك المظل وكديري هذيك فازكه فوق راسك. عرفتي راه الرحمه، والله حتى الرحمه. انا راه عرفتي الدواء ديال الراس والو، وكنشرب جوج حبات ديال الراس ومجهد. كنخديت ديال الجابون، عرفتو الدواء ديال الجابون مجهد على ديال كوريا وما كيدير لي حتى شي حاجه. يعني كنشربو ما بقاش بقوة لي كنشرب بزاف، صافي ما بقاش كيقضي. ولكن شفتو هاد القضية اللي درت انايا دابا وقلتها لكم واعره، جربوني غادي غتشكروني عليها حيت خطيره. هي اللي دابا عاد وليت كنقدر انني نخرج لبرا، اما في الاول كنت كنبقى ناعسه غير في l'hôtel وصافي، ما كنقدرش نخرج. تصوري تجي تسافري وما تقدريش تخرجي، راه خايبه. وحتى في الليل كيكون عندهم الصهد، ولكن المهم في الليل ما كتكونش الشمس، غير هو الصهد ولا بد كيكون داك الهوا سخون وداكشي. اما اللي كيتحمل الشميشه راه ما غادي عادي، كاين اللي كيتحمل الشمس ما كتجي حاجة عاديه، ما كطرى ليه والو بالشمس. ولكن كاين عاوتاني الناس بحالي اللي غير كيخرجوا الشميشه صافي كتجي ديك الشقيقه. المهم انا قلت لكم دابا شنو ديروا، جربوها وردوا عليا الخبار. عارفه في المغرب في الصيف الا خرجتي بالمظل غيبداو الناس يقولوا ويلي خارجه في الصيف بالمظل، واش باغا طيحي الشتا ولا ما عرفتي شنو كانوا كاين كيقولوا ليا في المغرب الا خرجتي بالمظل في الصيف يبداو كيتهضروا. ماشي اكثريه، المهم منين دايزه هما الناس كيهضروا، وكاين اللي كيبقى كيشوف بطريقة في شكل. ولكن شوفوا اما احسن، واش صحتك هي الاولى ولا هضرات الناس؟ يبغى يقول شي حاجة يقولها، ماشي سوقك. زعما خص تدخل ديك الثقافه، كل واحد يدخل سوق راسو شي شويه، لان في الوطن العربي بزاف كيبغيو يدخلوا في عباد الله. والحاجة اللي عجبتني في سميتو في اليابان ولا في كوريا هو كل دايها في شغله، كل دايها في راسو، ما يبقاش زعما ويلي شوفي هادي، ويلي شوفي اش كدير، الشميشه هي الشميشه. عاوتاني هبط هكا هبط شويه، كنخليكم تفرجوا انا نتمنظر معاكم. قلت لكم هنايا كل دايها في راسو، كل دايها في خدمته. زعما ماشي شوفي هادي اش كدير، ويلي شوفي اش لابسه. في الحقيقة احنا الدول الاسلامية هما اللي خصهم زعما تكون عندهم ديك الاخلاق الزوينة والكلمة الطيبه. وغيعطي النصيحه، كيعطيها النصيحة كيفاش نقولها لكم، تكون خايبة بطريقة خايبة بزاف. يعني حتى فعود تقبلي ديك النصيحة ما غاديش تقبلها، حيت عطاها لك بطريقة خايبه، عطاها لك بطريقة عدوانيه. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ شوفوا شوفوا هنايا هادشي زوين، العروبية. دابا دخلنا في العروبية ديال اليابان، حيت انا اول مرة كنشوف معكم هادشي، حيت اول مرة نسافر في ال train بلي في اليابان. اول مرة زعما تكون السفيرة هكذا بعيدة وسط اليابان في ال train، ماشي في الطيارة. كناخد الطيارة في السماء، ما عندك ما تمنظري، كتشوف فيها السماء والسحاب. ولكن اليوم ان شاء الله نجربو تجربة في هذا على المدى الطويل في ال train. ايوا فهمتوني. ما كيديرش داكشي اللي كيبدا يقول لعباد الله. المهم خلينا نخرجوا من هذا الموضوع، راكم فهمتوني اش بغيت. دخلنا النفق، عرفتو سميتو، خسارة ما جبتش les écouteurs ديالي. مالفا ديما كنهزهم معايا ديما، ودابا نسيتهم في ال sac الاخر. عرفتي بقى فيا الحال. وما انا ما فاش كنصور الفيديوهات هكذا في الشارع، كنقول خليني زعما غادي نستمتع بلحظة بلحظه ماشي اكثر. ما بقيتش كنصور تقريبا كاع، واخا كنمشي شحال من بلاصة ما كنصورش. شوفوا شوفوا البنات والدراري، شوفوا هنايا بلاصة زوينة عجباتني. والعرسي عندهم العروبية في شي شكل. شوفوا الواد، عروبية زوينه. 岡山線普通和歌山駅11時5分、同じく本南越線5番線6番線です。普通和歌山駅途中、岡山線万葉丸子線経由、長井コース走行しております。5番線前はホーム前寄りの階段、エレベーターをご利用ください。 قلت لكم العروبية، شو supermarché في العروبية، شو supermarché شحال كبير. ありがとうございました。 و supermarché ديال الكليبات، هما كيحماقوا على الحيوان. お出口は左側です。 شوفوا الليلة زوينة بلاصة هنايا. 沈み、柏 حيت انا كنا في المدينة. المدينة ما تشوفيش بحال زعما بحال هاد المناظر. 線はお乗り換えです。王子を出ますと、次は法隆寺に停まります。 نعاود لكم البارح تعرضت للعنصرية في اليابان. عمرني زعما عمرني تعرضت لها. بلاتي تيدوز تيدوز ال train، تيدوز ال train. قلت عمرني تعرضت للعنصرية في اليابان. كنت تعرضت ليها في المطار، حيت كنبغي نخرج، حيت عربية كيديروا معايا شوية الزكام. المرة اللي فاتت، ماشي بزاف باش عاد جيت اليابان، المره اللي فاتت تعرضت ليها في المطار، حيت تبغي تخرجي حيت تعطيهم الوريقات شويه. بعض المرات الا طحتي شي واحد ماشي هو كيشد معاك الزكام. ولكن هاد المرة الحمد لله داز داكشي مزيان، بالعكس ضحك معايا، قال لي مرحبا وزدت في حالاتي. ما قال لي زعما ما سولنيش شي اسئله، على كيقول لك علاش جايه، فين غتمشي بالضبط، l'hôtel فين غتمشي وشنو غديري. وبعض المرات كيشدو معايا الزكير. اخر مرة باش جيت داز كلشي، كانوا كوريين وكانوا اجانب من اوروبا وهذا، وانا بوحديتي لي عربيه. ونقول لكم شنو طرا، هادشي في المطار، مازال ما عاودتش لكم شنو طرا البارح. ايوا سيدتي سادتي، في المطار دزت، سولني هذاك، قال لي المهم شحال غتجلسي وهذا وهذا. قلت ليه الاسئله، عطاني الاسئله، ولكن المهم دزت. حيت دابا كتجي كتخرجي من المطار، كاينه واحد البلاصة فيها كدوزي منا عاوتاني les valises ديالك باش عاد تخرجي لبرا. المهم سيداتي سيداتي، انا باش حطيت la valise ديالي، قال لي حطي la valise، عطيتو الوراق و les papiers، كلشي هو هذاك، ما كان حتى شي حاجه، كلشي قانوني، كلشي هو هذاك، كلشي مزيان. بديت باش غادي نخرج، ويقول لي شحال غادي تجلسي، فين غادا، واش عمرك جيتي اليابان، وهاد البلايص اللي جيتي لهم شنو سميتهم، زعما شنو سميت البلايص اللي كنت مشيتي لهم. ما عقلتش انا على السميات، واكثريه انا ما اول حاجة انا السميات بالعربية كنسى عليهم، هذه اول حاجه. احس بالك باليابانيه، اليابانية ما كنفهمش حتى شي حاجه، غير كنفهم نقول السلام باليابانيه، شكرا، سميتي، صافي، هادشي اللي كنعرف نقول باليابانيه. وغادي يقول لي شنو هما البلايص اللي مشيتي ليهم. المهم قلت لي راني مشيت لاوساكا وما عرفتش الاخرين، ما عقلتش، ما عرفتش سميتهم. وقال لي شحال جيتي. تفكرت في راسي شحال اللي جيت انا، انا مقاقل ما. مشكل، دوزناه هادشي، ما زعما عادي. انا ما بقاش فيا الحال في هادشي، ماشي مشكل. الحاجة اللي بقات فيا اكثر هو ان كلشي داز وانا ويقول لي، قال لي حلي la valise ديالك، فهمتوني؟ كلشي داز وانا وقفني وبدا كيسولني، ماشي مشكل الاسئله، غا سولته للصباح. هو يقول لي حلي la valise، حليت la valise، داري الصداع. حليت la valise، هو بدا تيشوف ليا في هذوك الحوايج، اللي حوايج جيبها، حوايج. عارفه الواحد حتى يكون غادي مسافر، اول حاجة كتجيبي حوايجك هما اللي كتكوني هازه، ونص فاليزا خاوية ما فيها حتى شي حاجه، زعما الا بغيت نشري شي حاجة ولا les cadeaux ولا هذا باش نعمروها. ايوا حيت حليت la valise بدا تيشوف في هذا، قلت ليه انت ماشي انت نحلك حتى الحوايج ديالي، داكشي الملابس نجي نحلهم لك تشوفوا. ايوا سيداتي سادتي، قال لهم سيروا جيبوا لي واحد المادة ديك بحال اللي كتشوفي، كنشوفها في الافلام ديال اللي كيديروا المخدرات، كنت كنشوفها في National Geographic. عرفتوا دوك اللي كيديروا في المطار، كيدوزوا في المطار، تيقول لك زعما اخطر مدربين ولا ما نعرف. هذه كيفاش كنشوفها، كيحلوا la valise وكيبداو كيدوزوا لك واحد المادة باش يشوفوا واش عندك المخدرات ولا عندك شي حاجة في la valise ديالك. وراه هذيك هي اللي جاب ليا، جاب واحد بحال tissu ياك وفازك، ما عرفتش فيه واحد الماده، وبدا كيدوز لي على la valise كامله، كيدوز على la valise كاملة هكذا كيمسحها، بدا كيمسح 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 و سميتو وصافي شافها. قال لي بلاتي واحد شويه، خدا واحد الوقت واحد شوية باش يشوف واش فيها شي حاجة غير مألوفة ولا لا. صافي وما لقى عندي حتى شي حاجه، هو يقول لي صافي سيري. ولكن ما عجبنيش التعامل ديالو، ما عجبنيش التعامل ديالو و زعما كيفاش تعامل معايا وحده، ما عجبنيش كيفاش زعما خلى كلشي يدوز غير لا غير انا اللي وقفني انا بوحدي. وهذاك اللي معاه، داك اللي كان واقف معاه، قال لي غير خليها تدوز وما بغاش يخليني تدوز. اصلا راه باين، راه واحد تكون باينة في وجهه و passeport راه شافو جاية شحال من مرة فيه الطبعة وغادا شحال من بلاد. ما عرفتش علاش دار بحال هكاك، واش حيت مغربية يمكن، ولكن كنظن 100% حيت عربيه، حيت عربيه. صافي ما كانش عجبني هذا التعامل، كلشي دوز وانا يدير لي داك بحال ديك الحاله، بحال هكذا تحلي الفاليزه في وسط هذا والناس غادا كتشوف ايوا صافي هادشي اللي داز. وباش كنجي اليابان زعما في اليابان الداخل ما كتكونش العنصريه، ولكن قلت لكم هاد الايامات كامله، هاد الايام زعما التسافيرات اللي كنزي اليابان، في وسط اليابان ما كتكونش العنصريه. ولكن قلت لكم البارح كانت عند البارح دوزت عنصرية من عند واحد البنت، اكثرية كيكونوا من عند البنات، حيت البنات بحال شوية كيغيروا، زعما علاش هي زوينة عليا ولا علاش هي عينيها كبار، حيت هما عزيز عليهم العينين كبار، او حتى في كوريا عزيزين عليهم العينين كبار، واكثريه كيديروا التجميل لعينهم. في اليابان ما عرفتش في الحقيقة واش كيديروا التجميل لعينهم ولا لا، ولكن في كوريا اكثرية كيديروا التجميل لعينيهم باش يكبروا. ولكن من غير هادشي اليابان في الحقيقة زوينة زوينه، عجباتني، تندوز فيها ايامات زوينين وزعما حوايج خايبين كيطراو في اي بلاصه، يعني تقدر في اي بلاصة تقدر طرا عليك شي حاجه. فيما مشيتي كاين حاجة زوينه، كاينه حاجة خايبه، ما يمكنش غادي تلقاي كلشي مزيان، هادي راه معروفه. ايوا صافي، المهم من غير هادشي زوينه، الناس ظريفين برا، كاين الامان التام. تصور تليفونك تحطيه تما وتزيدي ترجعي تلقاي باقي. نفس البلاصه، يعني ما يهزوا لك حتى واحد. بسطام ديال الفلوس تا هو تخليه وتمشي وترجعي تلقاي بسطام. باليزتك، نسيتي باليزتك شي بلاصه، ترجعي تلقاي. يعني الامان التام، ما عندكش مناش تخافي، يعني امنه لا البنات لا الدراري. وشنو عاوتاني؟ ايوا صافي، عرفتو دابا طلقي la clim ياك، والشمس حيت قاصحة حسيت بحال الصونا، وال clim طالقينها والشمس كتدخلك الحرارة ديالها. باش تعرفوا الحرارة شحال مجهدة عندهم. دابا لا خرجت ما يمكنش ما نديرش فوطه فازكه على راسي. هذا parking. بلاصة بعيدة عيد. المهم غنخليكم دابا، ما بغيتش الفيديو يكون طويل حيت غادي يشد ليا la mémoire في التليفون. وتصبحوا على خير، اي احلامكم سعيده. اليوم هدرت ماشي بطريقة ال ASMR، هدرت بصوتي العادي، ولكن كانوا قالوا لي البنات بان بغاو فيديو بصوتي العادي بحال هكذا، ماشي يكون صوت مجهد متنغوت، ولكن بحال هكذا بصوتي العادي. يقدر يجيكم مبدل شوية على ال ASMR، ما عرفت. المهم انا كيجيني بحال بحال، ولكن حتى ندير صوتي العادي وصوت ال ASMR كيقول لي مبدل. انا العربية عاوتاني، شوفوا الناس تيزرعوا الروز بزاف، شفتوا هذا كلهم حقول ديال الروز، كيزرعوا الروز حيت هما عندهم الروز شي حاجة مهمة. والو حتى واحد ما خارج، حتى واحد ما خارج دابا حيت الشمس مجهدة. دابا كلشي نخلي لكم شوية مازال حيت هاد العروبية لداخل بانت ليا ماشي بحال العروبية الأخرى. خلي لكم شوية نصورو هنايا باش غنقطع. شفتو الروز كيديروه في هذا، كيبنيو ليه بحال احواض ديال الماء وكيعمروهم بالماء وكيزرعوه. شفتو بحال هكا عاد باش كيطلع الروز. Please exit on the left. After leaving Koriyama, you will be stopping at Nara. عندهم les moyens transport غاليين، ما عرفتش علاش. عندهم الطاكسي تا هو غالي بزاف، بلاصة غير من هنا لهنا تيقول لك 300 درهم، 400 درهم. المهم ما عرفتش علاش عندهم les moyens transport هذا غالي. شحال الطوبيس بشحال يا ربي؟ الطوبيس pas mal، الطوبيس رخيص. الطوبيس على حسب البلاصة اللي انت غادي تمشي ليها، واش قريبه ولا بعيده، وكتخلصي بحال تقول من 25 درهم، 25 درهم من الفوق، 25 درهم، 30 درهم، 40 درهم وانت غادا في الطوبيس، يعني على حسب البلاصة اللي انت غادا ليها. والطاكسي الطاكسي الطاكسي لا، الطاكسي دايرين ليه اثمنه شوية طالعين، ماشي بحال. المهم يلا تصبحوا على خير، نقول bye bye، السلام عليكم، احلام سعيده. نمشي نشرب ليا شوية الماء ونهبط هاد ال rideau جاني الصهد. قلت بانني نصور لكم واخا غير هاد شوية باش حيت قلت لكم غنمشيو بلاصة ديال الغسله، ولكن ما وريتكمش البلاصة، واستاسف.